إليك اللهم نشكو حالنا، إليك اللهم نشكو ضعفنا، كلما زاد عمرنا كثرت ذنوبنا. أما آن لنا أن نستحي من ربنا، أما آن لنا أن نقلع عن هوانا، أما آن لنا أن نرجع إلى باب مولانا. أنسينا ما خلقنا فسوانا، أنسينا ما أنعم علينا وأعطانا، أما خلقنا فسوانا، أما كشف عنا الكروب وبرزقه غذانا، أما ألهمنا الإسلام وإليه هدانا، أما بره في كل طرفة عين يغشانا، أما ألهمنا الإسلام وإليه هدانا، أما بره في كل طرفة عين يغشانا. فقابلنا ذلك بالعصيان واتباع الشهوات، ونسينا ما أنعم علينا وأعطانا، ونقضنا العهود وعصيناه وخالفنا الجبار. ومع هذا الحرمان والبعد عن مولانا، إن عدنا إليه قبلنا وارتضانا. رب كريم، رب شكور، رب حليم، رب غفور، رب رحيم، رب ودود، رب شكور، رب حميد، رب مجيد، رب سميع، رب قريب، رب ودود، رب شكور، رب حليم، يقبل التائبين ويمهل العاصين. سبحانك ربنا أتيناك لبيك لبيك يا الله، لبيك يا أرحم الراحمين، على بابك يا كريم. وقفنا أذلاء فقراء مساكين، أثقلت الذنوب ظهورنا، وبكت العيون تأسفا، وانحنت الرؤوس تذللا. يا رب ذرف لك دمعنا، وانكسر لك قلبنا، وذل لك صغيرنا وكبيرنا. وذرف لك دمعنا، وانكسر لك قلبنا، وذل لك صغيرنا وكبيرنا. ومدت إليك أيدينا تطلب برك ورضوانك، وتسألك عفوك ودناتك، وتعوذ بك من سخطك ونيرانك. يا رب نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار.